المارشميلو والكحة. المارشميلو ترى يقلل الكحة ويقلل الاحتقان وزين حق أعراض البرد، خصوصا الحين قلب الجو مع شوية غبار، فإحنا يا مكيف يا حر يا برد، وبلشنا الحين هذه السايكل الجديدة. بس لما نقول المارشميلو ترى احنا ما نتكلم عن المارشميلو هذا مال اليهال اللي شكر وماي وجيلاتين، لا، المارشميلو ترى نبتة، جذور نبتة موجودة عند العطار أو في منها سبلمنت مفيدة جدا حق الجهاز التنفسي، الرئة والحلق والبلعوم. فأكلوا مارشميلو الصجي زين حق الكحة.